السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم لو رافيي 2 litres. Il est rond, il se compose du couvercle et la base. Il est hermétique et étanche. étanche ملي تتسدو واخا تقلبوه هكذا راه لو كونتوني ما تيخرجش من هنا، حتى حاجه ما تتهرق، واخا يكون فيها صوص ملي تتقلبوها ولا حطيتوها هكا ما تيتهرقش من هنايا. عنده هنايا اون لونغيت، هاد لونغيت لاش تصلح سي بور فيغ بوسي لير باش تخرجوا الهواء من هنا. سوبوزون بالنسبه للسده، الوغ الا بغيتو تسدوه ديما هادي تكون قدامكم، تدير من هنايا تدوروا. الوغ سمعتو بق راه تسدات. كومون بوسي لير، كتجيو لهنايا لهاد لو كوان وتتحلوا غير هاد لونغيت بحال هكذايا اللي كتسمعوا ديك بش، صافي دير ليغ راه خرج. وهاد ليغ امتى كتقدروا تخرجوه؟ بالنسبه لحاجه اللي طيبه، و اوترومون اون دي الحاجه اللي دايزه فوق العافيه. اي حاجه طيبه وبغيتو تكونسيرفيوها في الريفريجيراتور il faut pousser l'air. درتو شي حاجه اللي ما طيباش que ça soit les herbes ولا هذا بحال النعناع ولا الفرomage ولا شي حاجه اللي درتوها ستادير ما طيباش. الفريز انا نيت كنكونسيرفي فيه لي فريز بحال هكذاك تنستفهم مزيان، غير هي بحال دابا لي فروي ولا شي حاجه كو سوا خضره ولا لي فروي ضروري الحاجه خصها تعزل وتحط وحده بوحده، باش لا كانت غير وحده اللي فاسده غادي تخسر لكم لو كونتوني. اوتر شوز، الحاجه الطيبه ما تخلطوهاش مع الحاجه القاصحه. جو بارل الحاجه اللي طيبه بزاف ماشي طيبه فوق العافيه، مي الميور اللي طيبه بزاف ما تخلطوهاش مع القاصحه. الفو لي سيباري، كل حاجه خصكم ديروها بوحديتها، تكونسيرفيوها بوحديتها. هذه سي اون بارونتيز. il est translucide وعنده اون فينيتر هنايا غنوريها لكم. الوغ كاينه هاد لا فينيتر هنايا كي ترونسبارونت، هادي لاش كتصلح غير باش سميتو باش كتقدروا تشوفوا لو كونتوني، با اوبليجي تحلوا كل مره تشوفوا اشنو فيها. غير من هاد لا فينيتر راه ممكن تشوفوا لو كونتوني اللي دايرين فيها. وهذا والافونتاج عاوتاني باش زوينين، زوينين حتى بور لو ترونسبور كيف ما قلت لكم سون ايطونش اي هرميتيك. دونك ممكن بحال دابا ديروا فيهم لي سالاد ولا ديروا فيهم لي بات ولا شي حاجه اللي باغيين تديوها معكم، كو سوا الخدمه ولا هذا لي بيكنيك لي سورتي ولا شي حاجه تديروها فيهم. غير هي باغ اكزومبل الا كنتو غديروا فيهم لي سالاد سون صوص، جو بار دو سالاد خضراء ديال الخضره ولا شي حاجه، ما ديروش فيهم لا صوص ديالهم كو سوا صوص افيك مايونيز ولا فينيغريت، ما كتخلطوهاش معاهم. vous pouvez préparer les salades ديالكم على لافونس سون صوص، ديروهم في الثلاجه ولا تديوهم معاكم فين باغيين تديو، ولا صوص خلطوها وديروها في لي بوتي رافيي ولا حكيكات وحدين اخرين صغار اللي خاصين دايوغ. هي بليزيور موديل عندنا، كديروها سيباري حتى كتبغيو تكونسوميو لو كونتوني عاد ديك الساعه vous pouvez les mélanger les deux. il faut vraiment en profiter، راهم غزالين بزاف.